حيدر الأسدي تكتب الشعر بإحساس عالي. الله يسلمك. الله يحفظك. هالإحساس هذا الله يسلمك. وهذا راح يقودني إلى أتساءل طبعا نعم. مهم جدا. نعم. أبو حيدر تكتب الشعر نفسك تأرخ نفسك لو تكتب للذائق أو للجمهور؟ والله أستاذنا العزيز، طبعا احنا اكو سؤال لربما يعني المقابل او جنابك او اي واحد يسأل هذا السؤال مثلا هو سؤال وجيه جدا. يعني احنا قلنا يعني الجواب تقريبا جاوبنا عليه بالبداية، انه انت من تريد لازم انت بعد تحسب كل ذن الحسابات اللي موجودات. يعني انت ما انا الكمال لله، يعني ما لا انا ولا لربما الناس اللي موجودة اللي قبل سبقتني يعني ما توصل هذا الشيء، بس هو لازم انت تلزم العصا من النص، يعني ما تكون مثلا على جهة معينة، تكون ميال للجهة معينة. والشاعر شاعر تاجر، انت شابهت الاذواق بارت السلع، اللي عندك انت تحكيه. بقى التقبل كل واحد وتقبل. استاذنا العزيز احسنت ابو حيدر. راح ناخذ فاصل قصير ونرجع مرة أخرى مع الشاعر المبدع أبو حيدر الأسدي. لا تذهبوا بعيدا، فاصل ونعود. لط عينك شواط غروب، لطيش بهداوة وبي حنة شوق. لط عينك شواط غروب، لطيش بهداوة وبي حنة شوق. لطيش تنفست وقطفني بعيد، لطيش الصباي ولعب ختيلان بيه. بسك لا تلح بالشوق، يلاحوا عليك من الغبق يا فوخ. بسك لا تلح بالشوق، يلاحوا عليك من الغبق يا فوخ. يلاح على تالي الشيب عن بكعود، يلاح بصباي وفحطك حيلات بيه. شجهب من طريقك بعد شطراق بظلامك تيهيت الشوف. شجهب من طريقك بعد شطراق بظلامك تيهيت الشوف. شاطراق فراقك كان صقع نطراق، شطراق بقشر مخ وخبط محين بيه. خلويه ولذت بجفاك بيناب غبت وغيابك اللي يهوب. خلويه ولذت بجفاك بيناب غبت وغيابك اللي يهوب. بيناب مبسمر والدليل عليك بيناب ضرس فاره وعتيج الخام بيه. ما يلفي اليتيم بعيد، تومان عموا عن شن يدي وين. ما يلفي اليتيم بعيد، تومان عموا عن شن يدي وين. تومين من عاجر تريدن خلاف، تومين اشتلوا لنداهية ودولاب بيه. على فطرة والغشم وياي خيطيش وخبر حال بحلق ثرثار. على فطرة والغشم وياي خيطيش وخبر حال بحلق ثرثار. خيطيش محسوب بغيابه خيط، خيطيش العناكب تستحي من الصيد بيه. مسامر حكي الغيرك ذاب بذن وقرض جذر على مامش. مسامر حكي الغيرك ذاب بذن وقرض جذر على مامش. ذاب بذن على حلقك من تسوليف، ذاب بذن لما ينذب هلا بملقاك ليه. انتهى الفاصل أحبتي مشاهدي قناة الضفاف، وهذه عودة أخرى مع ضيفي الرائع المبدع أبو حيدر الأسدي. عرف أهل الشعر وقالوا بأن الشعر الوجداني هو كل ما يخرج من ضمير ووجدان الشاعر. ماذا يخبئ أبو حيدر الأسدي في ضميره وفي وجدانه؟ يلب خلقك سوالف نابتات أشكال، عني الما يلوق الشوف خلي نغض. نهيتك عن طريق الصدف لا تمشيه، ما ساحك ثراه وقلت لك تريض. نهيتك عن طريق الصدف لا تمشيه، ما ساحك ثراه وقلت لك تريض. قبل سيف الثجيل الثلم بعلباك، هسه البايشة بملقاك ما تنكب. إلك كان بظهرها حزاز من تغير، قمت من الصهيل المار تتحفظ. ترس حضنك بعدهن وتشوفوف حزام، حزمها السوالف قبل لا تعرض. مو عيب على هالشج دم من ينداس،
بس العيب إذا من هاي ما تنهض. مو عيب على هالشد دم من ينداس، بس العيب إذا من هاي ما تنهض. رد ملقى على 3 خطوات، سكة وجربتها بطيب خل تنفض. دنيا وجربتها وبين المحصول، ويامك لعب منتوجهن على الحظ. ولا لين عليك الناس مثل يبض اليتيمة يا ضلوعي، مثل يبض اليتيمة يا ضلوع وغفى على الغير فيهم. يا ضلوعي لعكازة شرقا يا ضلوعي، ولا هدلت متن للقاعبية. الله يسلمك. الله أبو حيدر، هذا الشعر الرائع وهذه الكلمات وهذا الإحساس أجمل أستاذنا العزيز. يعني أبو حيدر، أنت شو وقت كتبت الشعر؟ يعني أنا هسه من خلال استماعي لك بالمهرجانات ولقائي بيك بعدة محافل، يتراءى لي بأنك كتبت شعر في 90. يعني حتى أغلب المشاهدين والأحبة يسألون هذا السؤال: أبو حيدر الأسدي شاعر قديم من أي جيل؟ يعني أريد إجابة حتى نعرف البداية مالت أبو حيدر الأسدي شو وقت. طوايف حزن مو قرية قران وعم الصيح لقامت. طوايف حزن مو قرية قران وعم الصيح لقامت. قران رطين كتاب ما واحد، قران طلاسم والطبع نحار بيه. الله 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 يسلمك استاذنا العزيز. لا هي ان شاء الله ماكو يعني هذا الشيء. إذا أنا كاتب الشعر من 90 فلا بد إلي لقاء ويا شاعر مثلا واصل لي فد شيء. أنا كتبت الشعر بال 2008 أستاذ العزيز. 2008 نعم، كتبت الشعر 2008. وتحياتنا لأستاذنا العزيز، كان إلى بنات الأولى بالبناء إذا عندي بناء للشعر الصحيح، أستاذنا أبو رياض ماجد السفاح. من خلال منبركم أوجه التحية باحترام لأستاذنا العزيز، من خلال برنامج كان يقدمه بالأهوار بال 2008 2009، هو برنامج ترانيم جنوبية أو بهالاسم هذا، خلف الكواليس. فأنا عندي فد شيء من الوجدان كتبته، اتصلت به، فهو الرجل مهنيته العالية وكذا، قال لي لازم أشوفك. جيت لي ظلينا نسولف انا وياه، قلت له انا مجرد اتصال وعندي، قال لا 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 خلينا نشاوف وكذا، وعندك فد سباكه لطيفه بالكتابه. فشجعني الولد انه انا مثلا استمر بكتاباتي الى ان اول منصه صعدتها 2/11/2011 بمدينتي بافتتاحيه منتدى محمد سعيد الحبوبي. جيت ويا الشباب، فجيلي بالشعر شبابي، يعني اللي اجيت وياهم كلهم شباب. عرفت هاي الحلقات الموجودة المتواصلة، الحلقة اللي سبقت الشباب تعرفت عليها عن طريق الشباب. أسماء مدينتي أساتذتي الأجلاء عرفتهم عن طريق جيل الشبابي. نقدر نقول صرت حلقة وصل أبو حيدر؟ هو أي واحد، أنا وأنت واللي وراي لازم هاي الحلقة ما يعني ماكو، نعم هاي الحلقة ماكو حتى تكمل، لأنه ما يصير أكو حلقة مفقودة، ما يصير. نعم لازم استمرار. يعني هذا مهجن لقيط، ما يصير لقيط ثقافة، ما يصير. يعني لازم أكو. هاي مدينتك متجذرة غنية عن التعريف. نعم أستاذ العزيز. شكرا توضيح أبو حيدر الأسدي. أنا أتخطر أكو قصيدة نسامحها منك وأطمع أنا أسمعها، وأيضا المشاهدين أيضا يسمعونها، قصيدة على ما أعتقد العنب والسلة. نعم أحب أسمعها منك، وتشنف أيضا أسماع مشاهدي قناة الضفاف بهذه القصيدة الرائعة. للشرف الرائع. محور القصيدة توجيه، يعني هي رسالة. نعرف منين باب الحكي ونندله، ونعرف العنب المن والمن السلة.
يا مفلس خضار منين لك طوشات وانت اللي بالذنايب ما إلك شلة، ما يعرف رطب يتقشمر بطوشات، بس اللي بيده برحة تحير شتقله. طرقناه انطلع وي شرقة اللقاح من برح المجرة لزاهد الحلة. الله يسلمك. وعرفنا الشاس بيهن والخفق باذار، ونعرف اللي بالصفار عيون شاهله. عرفناهن عرف مو إلك مبيوقات، وعرفنا جابهن وشلون وصل له. واقع حاله سولف مو لغط ماشين، ولا قصد بكلام على حدا تبله. واقع حاله سولف مو لغط ماشين، ولا قصد بكلام على حدا تبله. اللي يحوي بجوز يتحنى بسمار العيط. الله يسلمك. والحايش تمر بذراعه ترسله، يلبي اثنينهن مالك نقش موجود، عيبه يلي يحوش اصرارك تحله. الله يسلمك. مدنقح ثوقنا وصلت شكر للقاع، مدنقح ثوقنا وصلت شكر للقاع، مو خوصه بمهب الريح مختله. بحالات الريج نبدع للي يريد يذوق، مو ريج اللي يريد بخوصه يتحله. الأعور للضرير يصير مرجع شوف، بس يم الصحيح تبين الخله. الأعور للضرير يصير مرجع شوف، بس يم الصحيح تبين الخله. بحدة شوفنا الصلقط نمل بالقاع، أو عرفنا البثرش مدفون وانتله. يا أعور بخذ ظل دولب بعميان، مو شعل الصحيح تريد تتعله. لامس مو خبر منهم وشالي، لامس مو خبر منهم وشالي. نبح كلابهم بذني وشالي صلف ما التف. الله يسلمك استاذنا ابو حيدر. ابو حيدر جاي يكتب القصيده، كل بيت يطمعني بالثاني، يعيشني بانه هناك ترابط وهناك تماسك بالقصيده. انا ما عندي شتات بوحده الموضوع. ابو حيدر تركز انت على وحده الموضوع، رايك وحده الموضوع مهمه. الشعر خبر سيدتنا لازم تكون متكامل. لربما مثلا مرات يعني بعض الصور تتخلل، بس لازم اكون انتقاله صحيحه، وانت اعرف مني بهذا المجال استاذ العزيز. ابو حيدر الاسدي، انا نوهت بالبدايه بانك كتبت اغلب الوان الشعر الشعبي. يقال بان الدارمي للديوانيه، ولربما هذه حقيقه، مثل ما يقال بان الابوذيه هي لذيقار، ناصريه سوق الشيوخ الشطره والكل. فما ادري الدارمي هل كتبه ابو حيدر الاسدي؟ هل يعتقد ابو حيدر الاسدي بان الدارمي هو جزء من القصيده؟ هذا اعتبر ابو حيدر الاسدي، انا مثل ما اعرفه من خلال معايشتي لك، كتبت جميع الوان الشعر الشعبي، كتبت القصيده، كتبت الومضات، كتبت الابوذيه، كتبت يعني اشياء كثيره من هذا الالوان الزاخره الرائعه. ما ادري الدارمي هذا الرائع جميل، يعني انا اعرف انه الدارمي هو للديوانيه طبعا، مع حبي واعتزازي وتقديري لاهالي الديوانيه وشعراها الكرام، مثل ما يقال بانه الابوذيه لذيقار والناصريه وسوق الشيوخ وكافه اقضيتنا العزيزه. اين محطه الدارمي في شعر ابو حيدر الاسدي؟ استاذنا العزيز، هو اول مره سهل النظم صعب الصوره. نعم، هو قصيده مضغوطه، هو انه يوفر لك وقت. مثلا زيد من الناس موضوع معين عندك ببالك، مرات تريد تختصره بفد شيء. فانا يعني اكثر الاخوه الموجودين مراسلين لي بدارميات ماثوره للشعراء، بس انا ما يحضرني الشعراء. مثلا احد الاخوه ارسل لي دارميات انا مجاوبهن. الدارمي اللي يقول ميت ولو لعليه، تحياتنا الشاعره ما اعرف، ميت ولو لعليه جي يم شمات، خافنهم يقولون ها عافك ومات. عجبته
حنطت بي المات لزمت تابوت، حنطت بي المات لزمت تابوت، راه وقف جناز للمنهم يموت. الله يسلمك. والدالي دارمي يقول أمنت، شوف الوفاء، تحياتنا تشاعر، أمنت يم جوعان خبزة وخلالات، شيفنا طيب ذات والله لما مات. أمنت يم جوعان خبزة وخلالات، الإحساس شيفنا طيب ذات والله لما مات. عم ماكو وفاء. أمنت، قلت له أمنت يم بزون شحمة ونطرها، وأمنت يم بذات حصوة وعصرها. الله يسلمك. ودت ضيجة وقصير أردان ديشداشة الذل، ألبسها كل شلون وأنا طول الكل. تحياتنا شعر. قلت له للشدة للشدة فرع سيف من كل كتر ناض، لا تنحسب مثلوم وتدور قراب. والدالي يقول برحوا عليك العين وحثوقك كبار، شي صانه ما خلصانه من هف الحجار. قلت له را وانت ترسي الشوف لا تطرد عيون، شي سوق قضيت حجار جات امرك شلون. ايضا كتب، واحنا هذا البرنامج يعني هو هم حق ناس نريد نحكي حياتنا للشاعر. طبعا هو راح يتوثق بالداخل حياتنا للشاعر وده يقول بهيمه وندها الشوق بدر لبنها، فزت لقت قصاب يصلخ ببنها. شوف السباكه وشوف الصوره اللي بيها، تحياتنا إله. يقول فزت لقت قصاب، ما قال يذبح، قال يصلخ ببنها. قلت له أمنت تخفى بجول قعدت لماثر، أمنت تخفى بجول قعدت لمنثر، ما ظن حنين عليك تستاهل أكثر. الله يسلمك. بايت براس عناد واشبخ سوادين، سابج الفوق الصاك وانا بشب الطين. حدرة وامص بالريج وترجع عنقود، ذبل التاز عناد ويقطف للدود. شكرا جزيلا أبو حيدر. أحبتي مشاهدي قناة ضفاف الفرات، كان لنا هذا اللقاء الممتع مع الرائع المبدع أبو حيدر الأسدي. تقبلوا تحيات المصور محمد العبادي، وكذلك معد البرنامج الشاعر علاء العبادي، وتقبلوا تحياتي أنا شاكر عبد علي الشمري. إلى اللقاء.